سيمونيكا وقفي عندك. لا لا اوعي، ارجعي براك يا إذا قربتي مني شوي تاني رح اقتل حالي. لا لا أنا ما رح أقرب منك، بس اسمعيني لو سمحتي. ليكي اسمعي، ما في أي طريقة لتهربي سيمونيكا، الشرطة رح توصل. اسكتي، لا أنت ولا الشرطة رح تقدروا تمسكوني. ليكي أنت بتعرفي الحقيقة، وإنه أبهي ما قتل لك زوجك، وإنه هو وقع بالوادي لحاله، لهيك لو سمحتي لا تجني وتعملي هيك. هذا مو جنان، ولا حدا رح يقدر يأذيني بأي شيء لحتى أقتلكم اثنيناتكم. ليكي أنا رح دمر هي العيلة كلها. سيمونيكا بترجاكي، ليكي لو سمحتي حاولي تفهمي شوي، أنا رح كون منيحة معك، إذا أنت سلمتي حالك للشرطة أكيد هن رح يخففوا مدة عقوبتك. إذا لسه قربتي كمان أنا رح نط، وأنت وزوجك رح تكونوا السبب ورا وفاتي. لا بترجاكي اسمعيني. يعني ما رح تبعدي؟ سيمونيكا لا. على مهلك ستي أدي، تعالي يلا تعالي تعالي أدي. اسمع روبين. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.